الاقتراح ديال اليوم اللي كنت باغا نشارك معكم هو واحد الحشوه كتجي غزاله، لذيذة وبنينه وسهله، ما فيهاش مكونات كثيره. ولكن مع الاسف المرحلة الاولى اللي كنت كنصاوب فيها المسائل اللي مشيت نشوفهم في الفيديو ما لقيتهمش. المهم غادي تقبلوا علينا هذه المره. نقول لكم المكونات. هنا كان عندي واحد صدر ديال الدجاج فيه واحد 300 غرام، قطعته صغير، واحد الخمسة ديال الفطر الطري، قطعته حتى هو، نقيته وقطعته صغيور، جوج بوارويات كبار، واحد البصيله صغيره، درت فوق منهم الزيت والزبده وشحرتهم. من بعد خديت ال hachoir وطحنتهم، ها هما هادو كي تشوفوا. زدت عليهم واحد شوية ديال الموتزاريلا، هانتوما هي معلكه شوية هنا. وغادي نزيد عليهم من بعد هاد الكريم، راه كتجي غزاله من ألذ ما يكون. خذوا كمية كبيرة ولا صغيره، المهم انا غادي نكتفي بهذا القدر. هنا خارج النار، ما شعلاش البوطه، غير غادي نحاول ندمجهم. راه هذا الكريم كيجي معلك غزال، كندير به البطاطا وبريوات بطاطا وهو كنسلق البطاطا. دابا نشارك معكم هذا الفيديو. راه كتجي هاد الحشوه كريميه وكتذوب في الفم. دابا غادي نوجد الورقة والمسائل اللي غادي نحتاج معاها ونتلاقى بكم. بالنسبة للطويان ديال هاد المحنشات، كناخذ هنا الورقة كبيرة، كندهنها بالزيت مزيان، كنجيب الحشوه نحاولوا نوزعوها على هاد الورقة. الورقة ديما البلاصة الحرشه كتكون هي اللي كنديرو من الفوق، دابا كنديروها من التحت هي خارجية. اللي بغى يصاوب بداك ال poche يصاوب، انا غير ما عنديش، هاي ما كتجي اسهل وعملية اكثر. هادو غير كيطيبوا في الفران، كيجيو مقربلين وغزالين. ها هما هادو منين طويتهم، ها هما هادو. اللي بغى يجمدهم يجمدهم، راه كنديرهم في صينية اولا في شي طبسيل وحيده وحيده. ملي كيجمدو كنديرهم في ميكا كاملين، وكتجي ساهله باش الا بغينا نجبدوهم نديروهم في الفران ولا نطيبوهم.